هو في عندنا مشروع الملتقى الثقافي للشباب، وهذا المشروع ينبع من الإدارة العامة للشؤون الأدبية وليست من ناحية تفرد يا أستاذ دكتور محمد. المشروع ده مشروع ملتقى، احنا ممكن من خلال الملتقى الثقافي الشباب، وهي من منسق وتشرف عليها الدكتورة أماني، ممكن ان احنا ننسق مع قصر ثقافه بلطيم. واحنا اساسا من اهداف الملتقى الثقافي للشباب ان الخروج بره العاصمه، يعني دائما بنخرج بره العاصمه الى الاماكن والمحافظات النائيه. بالظبط، عشان احنا فعلا داخلين مع مشروع حياه كريمه في هذا الملتقى، لانه ده يعني بنعمل تنميه وتوعيه ثقافيه، وبيكون عن طريق منصات وزاره الثقافه ومنصات ايضا وزاره الشباب ممكن، ومنصات المحافظه اساسا. فاذا احنا كنا في الاقصر، احنا رايحين هنا ان شاء الله في فبراير، بنكتشف المواهب الشابه، الشعراء المبدعين الفنانين. حقيقي انا بقول مصر ذخر بمواهبها. يعني انا شايفه دلوقتي حاليا المداخلات، وانا شفت قد ايه اللباقه والعلم والثقافه. بشوف ناس، يعني انت كل الجماعه من البرول صح؟ كلهم من هناك. استاذن حضرتك بس المجموعه، يعني انا شايفه حتى من على ارض البرول قد ايه ولاده بمواهب، كلهم على درايه من العلم وعلى درايه من الثقافه فانا اوريدي هذا الموضوع. فممكن نعمل لك حاجه عن طريق الملتقى الثقافي للشباب، وتبقى برضه كمتفرغ وانت كمتفرغ معانا. بص، هي المجال مفتوح لاشياء كثيره ولافكار كثيره يا دكتور. فانا يعني لو قعدنا للصبح نفكر، ما هو مليون افكار، وحضرتك اكيد بعد كده انا واثقه ان حضرتك متبني الموضوع، وقد ايه يعني ان حضرتك كنت مرحب بالفكره ومرحب بيه، وقريت الموسوعه واهتميت، وحضرتك استاذ دكتور اكاديمي ولك وقتك ولك، فاشكرك شكر جزيل على الاستجابه من حضرتك يعني. ويعني فعلا حضرتك دائما ربنا سفينه لطلابنا وشبابنا، فانا بحييك تحيه كبيره جدا. يعني انا طبعا عايزه اشكر شكر خاص لمكتبه الاسكندريه التي يعني دائما وابدا يعني تستجيب للتعاون معها في ندوات كثيره، ومنبر دائما للعلم والثقافه. بشكر الاستاذ هيثم مهيب مدير بيت السيناري، مدير هذا الصرح الجميل عبق التاريخ الذي نعيش فيه. بشكرك دايما على يعني حسن استضافتك وحسن ادارتك، ويعني لك كل الشكر والتقدير دوما. ويعني في دايما بتلاقيه سباق في كل المحافل وكل يعني اي ندوات، اي حاجه ليها مصلحه للبلد ومصلحه لمصر بتلاقيه سباق حقيقه الامر. فشكرا جزيلا وتحيه كبيره لسيادتك. تحدثنا اليوم عن الموسوعه الخاصه بالباحث صابر الشرنوبي، وهو باحث متفرغ حاصل على منحة تفرغ من وزارة الثقافة. وكان معنا الأستاذ الدكتور أستاذ التاريخ ورئيس قسم التاريخ بكلية الآداب جامعة القاهرة، ويعني بشكره على وجوده، بشكره على تحليله ونقده البناء له والدفعة التي يعني منحتها لنا جميعا في المقام الأول كضيوف، وله هو كباحث كبير. وإن شاء الله نشوفك في أعظم المراتب القادمة. والآن نقدم لك شهادة تقدير تقدمها المجلس الأعلى للثقافة، موقعة من رئيس الإدارة المركزية ومن الأمين العام للمجلس الأعلى للثقافة. نقوم ببروتوكول التقديم بعد إذنك.
السلامه.